جاي من فرنسا خاصهم يطبقوا المثل المغربي اللي كيقول: البق ما يزهق. بق الفراش، bed bugs، كينتقل في الحوايج ديال الانسان. هو ما كيطيرش، ما كينقش، ولكن كيمشي بالزربه من الشراجم دار لدار، وخصوصا في الحوايج والاثاث والشكاير. البارح في ميناء طنجه تم الرصد ديال هاد البق هذا في واحد الباخرة اللي جاية من فرنسا. بق الفراش ولا ال bed bugs، كاينين اكثر من 90 نوع. جوج اللي معروفين بزاف واللي كيمصوا الدم ديال الانسان اللي هما ال Cimex lectularius وال Cimex hemipterus. كيعيشوا من الدم ديال الانسان، خصوصا فاش كيكون الانسان ناعس من 1 حتى 5 ديال الليل، لانهم في ذاك الوقت اللي كياخذوا راحتهم في المصان ديال الدم. هذا البق هذا ما كينقل حتى شي مرض، يعني ماشي vecteur، وما كيتسبب حتى شي مرض خطير، ولكن كيبرز انه كيدير واحد البقع جلدية مع الحكه، اللي هو واحد الرد فعل مناعي للبروتينات اللي كاين في الدم.